في حاجة أنت ممكن تكون سألت نفسك فيها أو فكرت فيها بشكل مباشر، وهي إنك تعرف ما إذا كان أفضل ليك زيادة رأس المال على دفعة واحدة ولا على دفعات. وطبعا زيك زي كتير سألوا نفسهم وفكروا بأن دفعة واحدة أو مرة واحدة هي الأفضل. طب خلينا نتخيل إن أنت في خطة عملك عرفت إنك في احتياج لمليون جنيه علشان تبدأ عملك، فمن المنطقي ليك إنك تلاقي المليون دول ودلوقتي. ليه؟ لأنك هتركز بقى في شغلك، هتركز في عملك، ومش هتشغل نفسك لزيادة رأس المال كل أسبوعين. بس لعلمك مش بس المستثمرين بيفضلوا الاستثمار على دفعات، بل هي أفضل ليك أنت كمان. مثال على زيادة رأس المال من خلال بيع أسهم شركتك، فبما إنك بتبيع أسهم شركتك فكل ما سعر الأسهمك ارتفع كل ما زادت الفلوس لشركتك. قولها بشكل مختلف، كل ما سعر السهم لشركتك علي كل ما قلت حصة المستثمر في شركتك بمقابل رأس المال اللي انت محتاجه. وده طبعا أفضل ليك، فدلوقتي ارتفاع سعر أسهمك ده في صالحك وأفضل ليك. لو كانت شركتك هتكون شركة ناجحة وده اللي المفروض تكون انت مخطط له، فمع مرور الوقت هتزيد قيمة الشركة، ولما هيزيد قيمة الشركة هتزيد معاها قيمة الأسهم. فعلشان كده من ناحية فنية بقى بنقول إنك كل ما بتستنى على زيادة رأس المال عن طريق أو من خلال بيع أسهم الشركة بيكون أفضل ليك، لأنك هتساعد على حصولك على صفقة أفضل في المستقبل. طب فين المشكلة هنا؟ المشكلة إن أنت أحيانا بتكون محتاج الفلوس وفورا علشان خاطر تعرف تبدأ أصلا. طب نعمل ايه؟ اللي تعمله ان انت بدل ما تطلب الفلوس كلها اللي انت محتاجها، اطلب جزء بس منها تكون استغنيت عن عدد اقل من الاسهم، ومنها تدي لنفسك وقت في رفع قيمة الشركة، في رفع قيمة الاسهم، وبعدين تبيع بقى كام سهم تانيين علشان خاطر توصل للمبلغ اللي انت كنت محتاجه في الاول، طبعا بعدد اسهم اقل من اللي كنت هتعمله لو كنت طلبت المبلغ كامل مقابل ايه الاسهم. هوضح لك بمثال. لو كنت في احتياج ل 10 مليون جنيه بنسبة كاملة من أسهم شركتك، أنت ممكن تجمع 5 مليون بنسبة 20%، وبعدين 5 مليون تانيين بس بنسبة 10%، وممكن 5% كمان. إيه اللي أنت عملته بقى هنا؟ اللي أنت عملته إنك جمعت نفس ال 10 مليون بس مقابل 25% من أسهمك بدلا من 40%. تعالى بقى خليني أقول لك ليه المستثمرين بيفضلوا إنهم يقوموا بده خطوة بخطوة دفعة دفعة كمان. اولا وزي ما هنشوف مع بعض قدام ان بعض المستثمرين متخصصين في مستوى معين من الشركات الناشئة، فبعض المستثمرين بيستثمروا اولا في الشركات الناشئة فعليا، الشركات اللي لسه بالفعل بادئة، والبعض الاخر من المستثمرين بيستثمروا في تطوير شركات ناشئة اثبتوا انهم بيعملوا ربح وعندهم نموذج عمل مستدام. فبعض المستثمرين بيبقوا بس مهتمين انهم يقوموا معاك بجزء من الطريق اللي يكون كافي لاتاحة الفرصة ليك. سبب تاني هو ان شركتك هتنمو على مراحل، فمثلا هيكون عندك مرحلة تطوير منتج، والمرحلة دي ما فيهاش اي ايرادات والتركيز كله بس على طرح المنتج في السوق. بعدين ممكن نقول هيتبعها مرحلة مبيعات، وفي المرحلة دي التركيز هيكون على جمع عدد معين من العملاء وعلى تحقيق ارباح. ممكن تكون الخطوة الثالثة أو السبب الثالث عبارة عن خطوة تسويقية بتركز على إن العالم حواليك يبدأ يتعرف عليك، وبالتالي ده ممكن يخدم المبيعات في حصولك على بعض العملاء عبارة عن شركات عايزين يبدأوا شغل ويتعاملوا معاك. فأنت عندك بعض المستثمرين هيكونوا مهتمين إنهم يشتغلوا معاك في واحدة بس من المراحل اللي فاتت دي، وطبعا ده بالإضافة لرأس مالهم، لمهاراتهم، لخبراتهم، لمعارفهم، واللي هتساعدك كتير على تنمية الشركة. باختصار المستثمرين بيحبوا الاستثمار بخطوات، والخطوات دي بيسموها معالم. في تسلسل معروف قلناه أكتر من مرة وهنقوله تاني للأحداث في زيادة رأس المال اللي أنت محتاجه لشركتك، واللي أقصده بعد تقييمك لمقدار رأس المال اللي أنت محتاجه، وإن أنت فعلا قمت بكل اللي تقدر عليه علشان تجيب المبلغ ده في أسرع وقت ممكن. التسلسل المشترك ده هو أولا قيامك بتمويل أكبر قدر ممكن من أموالك الخاصة، ثانيا حصولك على أكبر قدر ممكن من أموال القروض واللي شركتك تقدر تتحمله، ثالثا حصولك على باقي رأس المال اللي انت في احتياج ليه من خلال بيع أسهم من الشركة. المنطق ورا التسلسل ده من الأحداث هو إنك بصفتك رجل أعمال فأنت مهتم بالحفاظ على أكبر قدر ممكن من السيطرة والملكية للشركة، زيك زي أي رائد أعمال عنده مشروع رائع وعارف إنه هينجح فيه، فأنت هتحاول تقسم الأرباح مع أقل عدد ممكن من الأشخاص. والمنطق ده يعني انت محتاج تدور على كل الطرق الممكنة في حصولك على رأس المال اللي محتاجه من غير ما تشارك ملكية الشركة على الإطلاق إن أمكن، أو بأقل قدر ممكن لو مفيش خيار تاني.
طبعا كل اللي شرحناه وبنقوله ده هيكون مبني على وضعك، فانت ممكن تلاقي نفسك بتفكر في ان ممكن الموضوع يستحق، ممكن الموضوع يستاهل في انك تستغنى عن جزء كبير من ملكيتك، من ملكية الشركة. وده طبعا مش هتوصل له ومش هتستنتجه الا لما تعمل كل حاجة ممكنة في انك انت تجمع فلوس، وفي الاخر معرفتش تجمع او ما قدرتش تجمع المبلغ اللي انت محتاجه، فهتضطر تقوم بده، لان ده هو اكتر الطرق احتمالية للنجاح في زيادة رأس المال. وعلشان كده بيبدأ التسلسل ده الأول بفلوسك الخاصة، واللي بقى بتتضمن أي فلوس مش هتكون مضطر على ردها، يعني أي مدخرات عندك أو أي فلوس هيقدمها لك أحد أفراد أسرتك أو عيلتك على سبيل المثال. والخطوة التانية هي تأمين قرض أو اتنين أو أكتر، وزي ما قلنا قبل كده إن الشيء الجميل في القروض هو إنك هتبقى عارف من البداية تكلفة القرض اللي هتكلفك ولحد إمتى، وبرضه مفيش حد هيتدخل في الإدارة اليومية للشركة. أما الجانب السلبي للقروض عادة إنك هتحتاج تبدأ تسد القرض من أول يوم تقريبا، وده بيخلق طبعا التزام على شركتك من اليوم الأول، واللي هيخليك تكون بحاجة في تنمية أعمالك بسرعة علشان تكتسب الوسائل لسداد القروض. بعد انتهاك من كل اللي فات ده فبيجي بقى دورك في عثورك على مستثمرين، ودول ممكن يجوا على أشكال كتيرة زي أصحاب رؤوس الأموال أو زي المستثمرين الملاك. فمثلا في الفئة دي المستثمرين هيدولك الفلوس ومش هتكون مضطر إنك تدفع أي حاجة على المدى القصير، ولكن في مقابل ده هم بيملكوا قطعة من الشركة، وفي الغالب هتكون محتاج تبعت لهم تقارير بانتظام، وبرضو الاتفاق معاهم في القرارات، وطبعا تقسيم الأرباح بمجرد حصولك على ربح. وده هو السبب اللي بيخلي غالبا المستثمرين هم الخيار الأخير. فأنت نادرا تلاقي رجل رائد أعمال بيسعى إنه يكون ليه رئيس. من العناصر الأساسية في زيادة رأس المال هو إن يكون عندك خطة عمل هتقدمها للمستثمرين. فتعالوا مع بعض سوا بسرعة نعرف ايه هي خطة العمل، ايه اللي المفروض خطة العمل تتضمنه، لان في الطبيعي موضوع خطة العمل هو موضوع طويل شرحه، ولكن انا هشرح باختصار وبإيجاز ايه بالظبط اللي خطة العمل بتحتويه. خطة العمل هي عبارة عن مستند بتشاركه وبتعرضه بالإيدين مطبوع، أو بتشاركه وتعرضه إلكترونيا. وفي خطة العمل أنت مش هتكون كاتب ومعرف بس نظرة عامة عن عملك، بل جميع العناصر المطلوبة اللي تخلي أي شخص بره مجال عملك كمان يقدر يفهمها. خطة العمل من الآخر هي يعتبر نظرة عامة كاملة على نشاطك التجاري من جوه ومن بره. عندك من جوه مثلا اللي هو الجزء الداخلي للشركة، هيتعلق بيك انت طبعا الأول وفريقك ومنتجاتك وخدماتك ونقاط قوتك وضعفك واستراتيجيتك وطموحاتك. والجزء الخارجي هيتعلق بقى بالسوق اللي انت فيه، ايه اللي العملاء في احتياج ليه، ايه المشاكل اللي عندهم واللي انت هتحلها، وبرضو الكلام على مين المنافسين ليك وايه اللي بيقدموه وايه هو ردهم على مشاكل مشابهة للي انت بتواجهها لو هم عملوا ده قبل كده بالفعل. في اقسام بتكون شبه ثابتة في اي وكل خطة العمل، والاقسام دي بتكون زي ملخص تنفيذي، وده مستند بيكون بحد اقصى صفحتين ومكتوبين كويس جدا وبخبرة واسلوب عالي، تقدر تخلي اي حد يقراه يستوعب محتوى الملخص. وطبعا في حالتك ده هيكون شامل عناصر عملك كلها، وافتكر في كتابتك الاثارة اللي انت هتديها للمستثمر واللي تخليه انه يحب يتواصل معاك ويعرف اكتر واكتر. فعادة معظم المستثمرين بيراجعوا الاول ملخصات تنفيذية قبل طلب خطة عمل كاملة. تاني قسم هو وصف الشركة، اللي هيشرح مين هي شركتك وايه بالضبط الشركة بتميل ليه، وايه هو مكان الشركة دلوقتي من ساعة ما بدأت بناء على مهمة واهداف الشركة. فهل مثلا هي لسه مشروع على ورق ولا بقت شركة فعليا وبدأت، وهل لسه لوحدك ولا بقى معاك فريق، وبرضه هل بدأت اعمال تجارية حقيقية ولا لسه. انت برضو محتاج انك تحلل السوق، لان السوق هو المكان اللي العملاء والشركات بيتقابلوا فيه من خلال بيع منتج او خدمة، وتقدر توضح ده في خطة عملك بعد كده عن طريق مثلا وصفك عن مين هم العملاء بتوعك، هل هم مراهقين ولا قوة عاملة ولا كبار سن، وهتوضح مين هم المنافسين، فهل بيقدموا منتجات اقل ولا اعلى منك، هل بيبيعوا نسخة تانية من منتجك ولا منتج بديل، يعني على مثال مثلا زي الشاي لو قارنته بقهوة. تحليل السوق ممكن برضو توضيحه في خطة العمل يكون بالأرقام، من خلال إجمالي عدد الفلوس اللي اتصرفت من عملاء في سنة كاملة على المنتج ده. يعني لو قلنا على سبيل المثال إنك هتستهدف سوق بقيمة 3 مليار جنيه، فده معناه إن على مدار سنة كاملة حجم الفلوس اللي اتصرفت من كل الناس على منتجك ومنتج تاني مشابه مع بعض 3 مليار جنيه. المهم أنت بعد كده هتوصف المنتج أو الخدمة اللي هتقدمها، إيه المشكلة اللي هتحلها وليه العملاء في احتياج ده، ايه بتختلف فيه عن اللي موجودين حواليك،
وبمجرد ما هتنتهي من تغطية كل العناصر دي، يجي الوقت بقى اللي تتكلم فيه عن نفسك وعن فريقك. مين انت وايه المهارات اللي عندك؟ ليه هتكون انت الشخص المناسب واللي هينجح المشروع ده؟ طبعا بطريقة بقى مثالية تكون قادر تبين وتظهر انك مش اول مرة تعمل ده وان عندك خبرة، ولكن لو فعلا دي اول مرة فلازم تبين ايه اللي هيضمن نجاحك. بعد ده هيكون عليك تقديم استراتيجية المبيعات والتسويق بتاعتك. هتوضح ايه الاجراءات اللي هتاخدها وتكون ملموسة بانها هتحقق حاجة وهتعمل مبيعات عالية، وهتأكد بانك مش هتستنى ان العميل هو اللي يجيلك. واخيرا هو عرض عمل، وبنقول عليه برضو ممكن تنبؤ الاعمال business projection. هيوضح التأثير المالي لخطتك بالكامل، واللي بالمناسبة دي اللي هيكون فيها توضيح لسبب احتياجك للفلوس اللي بتحاول تجمعها. خطة العمل إعدادها بيتضمن اتجاهات كتيرة جدا، بس هي هتساعدك على تحديد جوهر الموضوع وتقييمك لما يلزم لتحقيق النجاح. انت المفروض تحضرها لنفسك على قد ما هتحضرها عشان خاطر زيادة رأس المال، فهي فعلا من الخطوات الأولى في رحلتك.